بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين. باب قول الله تعالى: ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال: أخبرنا الشيخ الفاضل حافظ القرآن المفتي محمد راقب المذاهري الميواتي بارك الله في حياته، غفر الله ذنوبه وستر عيوبه. قال: أخبرنا الشيخ الثقة الأمين محمد إسلام الحق الأسدي المظاهري السهرنفوري بارك الله في حياته القيمة. أخبرنا قطب العالم حافظ القرآن والحديث المعروف بشيخ الحديث محمد زكريا الكاندلبي عن الشيخ الجليل المحدث الكبير خليل أحمد السهرنفوري قال: حدثنا سيد المحدثين الشيخ أحمد علي السهرنفوري قال: حدثنا إمام المحدثين الشيخ محمد مظهر النانوتبي قال: حدثنا شيخ المشايخ محمد إسحاق المحدث الدهلوي قال: حدثنا مرجع الأسانيد الشيخ عبد العزيز المحدث الدهلوي قال: حدثنا مركز الأسانيد مسند الهندي الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم المحدث الدهلوي قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشاوي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ سراج الحسين بن المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهروي عن الشيخ عبد الرحمن بن المظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفرابري المؤلف الإمام الإمام أمين المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمهم الله تعالى عليهم أجمعين، ومتعنا بفيوضهم وعلومهم آمين. قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.